صح، الله يحفظك، صديق ديالك حتى هو. قول لي، رجاء ولا ودادي؟ ديما ديما. ديما رجاء. صافي، انا نمشي للطوموبيل ونجيب لك واحد الحاجه. صامطه. ميكا في ميكا جوج تقاسم. اش كدير؟ خويا، باش نبلاصيو راه فين مهين. اسمع اسمع الرنه ديال التطبيق. my God، ما يمكنش، انا غنقرب وغنصور انا، اللهم تبارك الله، كتشهى اخويا. الله يحفظك ديالي. الدراري، بزاف منكم تيتلاقى معايا كيقول لي فين غبرتي. المهم حنا الدراري موجودين الحمد لله. فكرنا دابا انا والعشنا كنا غاديين مسافرين. بزاف منكم كيعرف دابا بلي ان الثلج راه طاح وبزاف ديال المدن فيهم الثلج، واليوم ان شاء الله غادي لواحد المدينة غنبارطاجيو معكم بزاف ديال اللعيبات زوينين باش ما نحاولوا ما نغبروش عليكم. غنبارطاجي معكم المدينة اللي غنمشي ليها، غنبارطاجي معكم الكرا ديال هذيك المدينه، وغنبارطاجي معكم اهم حاجه. اليوم الدراري الاربع كانت هذيك النشرة الانذاريه، هادشي علاش ما مشيناش حنا قبل، كنا غنمشيو نهار الاثنين. حاولنا نرصيو تنشوفوا الجو كيفاش داير. الحمد لله صبحنا اليوم لقينا الجو شويه، قلنا اش غادي نديرو بلا ما نريسكيو. كنا غنمشيو لامليل الدراري في كاين الجبال، قلنا بلا ما نريسكيو نحاولوا نمشيو لشي بلاصة اللي غتكون بحال مدينة وما فيهاش risque بزاف. الدراري غنمشيو، بلا ما نخبي عليكم، غنمشيو مدينة افران. في هذه المدينة قبل ما نوصلوا غنشوفوا واش غيحبسونا اول حاجه، واش غيردونا، واش غنبقاو. غنبارطاجي معكم هادشي كامل وغنبارطاجي معكم حتى الاثمنه ديال الكرا واثمنه ديال الماكله. وبقاو معايا الدراري في الفيديو نشوفوا هاد ال déplacement مع العشرين كي غدوز، وان شاء الله كنتمناو نمشيو سالمين ونرجعوا سالمين. هذا ما الدراري، هاد الخبز هذا راه ما يمكنش. الدراري، تقولوا لي السمية ديالو اللي عرفوا، هو راه معروف ولكن اللي جاب السمية في commentaire. انا الدراري الطريقة كيف كتصور. البيتزا ياك العجينة هي العادية ياك ثقيل. ها الحجر الدراري هذاك. دراري، السلام عليكم. المهم الاخوان، يلا وصلنا الحمد لله. الطريق راه جينا فيها هي هذيك، ما كان لا بوليس لا والو، ما كيمنعوش البنادم لا بغى يجي، مرحبا باي واحد بغى يجي. حنا دابا كنتواجدوا في افران، دازنا شي جوج ديور شفناهم، يلا كشافينا باش نكريو هاد l'appartement الدراري. المهم داكشي على قد الحال، زوين نقي، طور لهم يشوفوا. ها انت الدراري، كاين الصالون كيجي بحال هكا، كاين هنايا الدفا ديال الشوفاج حتى هو ضروري هنايا، الدور كيكونوا فيهم هنا كيسخن الدار. المهم الدخلة ديال الدار هي هادي، تجي تشوف معايا. كوزينه كتجي على الشكل هذا، ما عندكش اللي خاصكم كاينين، بلا ما بغى يطيب في الدار. بالنسبة للعائلات، ثلاجه، الماعن ها هي، كوكوط، كسرونه، المهم داكشي كامل. راه شادني الصخرة، ما نقصروش عليها. الدار فيها جوج د البيوت، قربنا هاد البيت هذا الدراري ديال بالنسبة للدراري اللي كانوا شي اربعة الدراري باغيين يجيو، راه كل واحد يشد شي جوج يشدو بيت، ولا كل واحد وبيتو والصالون الدراري يريحوا فيه حتى هو. بالنسبة للعائلات يكونوا بحال هكا راجل ومراة وعندهم وليدات، هنا راه بيت نعاس حتى هو كيجي على الشكل هذا. المهم تحس بالدار نقية، كاين الدوش حتى هو على الشكل، حاشاكم. المهم هذا ما كان بالنسبة للدار. هاد l'appartement الاخوان. بحال قلتي هي تلقيناها بثمن زوين. كاينين ديور جاو بلاص زوينين في ال centre وداكشي، ولكن كاين الثمن. حنا حاولنا نشدو هذه على قبل الثمن اللي فيها. قبل ما نقول لكم الثمن، شوف معايا بعدا انا اللي زوين فيها. كتشوف انا الاخوان، اطلالة خطيرة على هذا المنيظر. يا سلام، عندك راس يا صاحبي. صافي، خليه خليه. انا الاخوان، منظر واعر. يا سلام. يا سلام، بخصوص دابا في الصباح غيبان منظر واعر. كما قلت لكم، ها انتم الاخوان، الراحة النفسيه، والله الا الراحة النفسيه. بنادم ي profiter، يجي محد كاين الثلج، يشوف هاد المناظر. شوف هاد السيد كيحيد في الثلج في الطريق، وغدا عاوتاني كاين شي الثلج طيح. هادشي اللي قالنا السيد. كملوا معكم الاخوان. باك شتيه الدراري، غنقول لكم بالنسبة للثمن ديال هاد l'appartement، الصراحة بقينا كنتمسمروا معاهم كما كيقولوا، داكشي ديال البيضاوه، خلاوها لينا ب 600 درهم الدراري. المهم 600 درهم الثمن تنبان لينا حنا معقول. علاش؟ حيت حنا ربعه الناس، فهمتي؟ ربعه الناس. يلا يلا، غنخرجوا دابا باش ما نطولش عليكم. نخرجوا غادي نقصيو، ولا كيما تفكرنا غنجي نجيبو التقضيه نوجدو انا في الدار ونجلسو. خصوصا دابا جايين عيانين، غنحوشو غدا ن profiter و الوقت، نخرجو ندورو نخلقوها ونصوروا لكم الاجواء الدراري. غنحاولوا غدا ان شاء الله كاين المنتخب، نخرجوا نتفرجوا شوفوا نتفرجوا يفوزوا. هذا ما كان الاخوان، كملوا الفيديو معنا، باقي غتشوفوا اجواء اخرين معنا هنا في افريقيا. تحياتي. يونس، اش كدير؟ خويا باش نبلاصيو راه فين مهين. دابا اش كدير؟ انا باش داخل الطوموبيل. الاشرار واخويا، ضروري ملي كتجمع مع الاشرار ضروري خاصك دير ماكله ديال الدار، تصاوب شي قازانه تكون مرتاح. هاد الدراري اللي كيخرجوا مع بعضياتهم يسافروا راه عارفين هاد الاجواء، راه فينا نخرجوا ناكلوا في الزنقه، ولكن اخوتي كما قلت الزنقة راه طلعت لينا في الراس. يعني كتبغي تجمع مع الدراري في الدار ضروري خاصك توجد القازانه. مشينا خدينا الحيمات وخدينا جليبينا، خدينا توشيات اللي خصونا، تحنسرنا في الطاجين، ديبانينا بهاد الكوكوط هادي. المهم هذا ما كان. نصيحة الدراري، افلام راه معروفة ديال نهار يومي، حنا غنضربو 5 ايام، يعني حنا باش غادي نبقاو هاد المدة ناكلو في الزنقة مثلا، غطلع القضية شوية قاصحة، قلنا اجي نديبانيو شوية بحال هكا، منها نتجمعو ونخلقوها. ونصيحة ليكم الاخوان اللي بغى يجي بحال هكا وكانوا دايرين مجموعين، يوجدوا القازانه ديالهم، كتجي بنينه وبنادم كيشبع. هذا ما كان الاخوان، ان شاء الله خرجوا شوفوا معنا كي غطلع. شوف ترى جميلة ما يمكنش الاخوان. اسمع اسمع الرنه ديال التقبيط، my God، والله يا خويا شوف بدون تعليق. تاكل على صباع يديك ياك؟ والله تمشي اصلا يدي. الله يعطيك الصحة اخويا خاصك يونس. تكون فنان. الله يعطيك الصحة، الصراحة من الريحة كتشهي. زومي زومي، قرب قرب قرب. الله الله العظيم حتى البطاطس دايبين. با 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 با. الدراري باش المريقه راه وجدات، ولكن لقينا اشكال واحد ما لقيناش فين نحطوها، حاولنا نديبانيو في هاد المقايله العريضة. المهم راه داكشي راه ما نعاودش ليكم الاخوان، كلشي قدام. والله يا خو بلاتي ندير شي دغيم، بلاتي هذاك مول الشفنجه، قرب قرب هنا. شو مول الشفنجه كنديرو هادي كنبلبلوها هنا. الله يلا شو شو كيدخل من هنا داكشي ما نعاودش لكم. الله يبارك. صباح الخير، كنتمنى كامل تكونوا على خير وبخير. المهم الاخوان كما كتشوفوا نوجدوا واحد الفطور متواضع للعشرين، خرجنا خدينا الاشغال، خدينا هادشي كما كتشوفوا. غنعمروا واحد الكيكه دابا ديال الاتاي. انا غنقرب. اللهم بارك اخويا، واحد البريريد فطير متواضع، اومليط. خدينا بيضات، خدينا داكشي وراه كطلع لها اخويا على الصباح. هانتي الزماليه ديال مليح، الله يبارك اخويا. النفسانيه ديالك عروقه ديال الدماغ كيتحل. والله العظيم اخوتي الا تسافر على شي حاجة زوينة فعلا، لازم مرة مرة يبدل الجو، خصوصا كنتي مع شي clique ناضيه تخلقها. هذا ما كان. اي voilà الدراري، انا حنا تبوكسنا دابا، لبسنا ال paquetage وخرجنا نضربوا واحد الجولة في هذه المدينه. صوروا لكم بزاف العيبات. اليوم الخميس وكتعرفوا ما كاينه لا عطله لا والو، ومع ذلك الناس كاينين هنايا، مادام جاي باش يفوج. ما عرفتش كي غادي يكون ال week-end هنايا. عارفين في ال week-end بنادم كيكون جالس، normal غتكون عامرة هاد المدينه. والله الا كي ما يتشاف الاخوان، قسما بالله بلادنا زوينة بزاف، كي ما يتشاف. ودابا الدراري كما قلت لكم يوم الخميس كاين الماتش ديال المنتخب، غنحاولوا اول حاجة نديرو هي نمشيو نتفرجوا، وغنحاولوا نخليو البلايص الزوينين حتى الغدا اللي يكون عندنا نهار خاوي. دابا نصور لكم شوية من هذه المدينه، قبلوا علينا وصافي. تبعوا معنا الاخوان الفيديو حتى الاخر. والله اخوتي لا صراحة هنا كتحس براسك مرتاح بزاف، راحة النفسية بزاف ميتشاف. انا في الحقيقة ثاني خطره غادي نجي لافران، كنا جينا voyage organisé، ما شفناش الثلج بحال بهاد الكثافة اللي فيها دابا. صراحة رجلك كتغرق، منظر واعر. والله الا انا كنصحكم اللي بغى يفوج وبغى يديفولا وبغى يبدل الجو يحاول يجي هو والعشران ديالو وعائلته، والله ما يندم. اشكال واحد اللي كاين هو الغلا هنا. هاد المدينة هادي راه كما قلت لكم بنادم يقدر يعيش على قدو، داكشي اللي قسم الله، غير هو الكرا شوية اللي غالي، ولكن راه ما تندمش، كاين ما يتشاف. انا الاخوان والله الا داكشي يا سلام. باش نطول عليكم كل مرة نقرص لكم اللعيبة باش تشوفوا. والله الا بلادنا زوينه، بلادنا زوينه. سامطة سامطة. والله الا شوف الفريق الوطني. واش كيما شفتوا العشران، مبروك علينا، مبروك المنتخب الوطني. اجواء خيالية هنايا في افران، يستاهلوا الصراحه، يستاهلوا. بحال الزهر اللي عندنا حتى حنا طحنا هنايا. والله لحد الساعة ديزاد خرجات تضحك كلشي. وها هو كاين واحد البرد الدراري، والله يتكرم بالله. مبروك علينا، مبروك. والله الا الشعب المغربي الشعب واعر، ما خاصو والو، خاصو ينشط. دراري كيما شو. الله تعالى بالله. المهم كيما ال chômage داز هو هذاك، خرجنا احتفلنا خلقناها، ولكن راه ما نسيناش، ضروري خصنا نصاوبوا الاجواء ديال العشاء والطقوس. المهم كما كتشوفوا انا صاوبت هاد المطيشه هنايا، عندك سميتها هادي، سميتو داك التومه، هادي التومه، البصله، خدينا الكفته. المهم هاد اللعيبات، الزيت تا هو باش من وصافي. وهاي المقله راه كتسخن باش تعرفوها انت الزوافريه، البيض بقى لاصق هنا. انا الاخوان نصاوبوا هاد المقيله. فرماج حمر. ناري نسينا الفرماج حمر باش نحكوه من الفوق. هذا ما كان بالنسبة للزوافريه. غنصاوبوا المقيله ونوريكم كي طلعت. انا الدراري المقيله راه وجدات. انا اللهم تبارك الله. بارك. كتشهي اخويا يونس. الله يحفظك ديال تبارك الله على خويا يونس، الشاف يونس، اسمه خويا يونس، الشاف يونس. انا الاخوان ديما خرجوا معكم شي عشيركم اللي يكون تيطير في الكوزينه. الله يبارك، بصحتكم الدراري، بالصحة والراحه. غتبرد يا يونس. الدراري كالعادة في طياب. بعد صباح الخير عليكم الدراري، كالعادة هو في طياب متواضع. الله نطلعو نوجدو الدراري. كي جاتني الجديدية ديرها معايا مزيان. وريهم الحومه. هذا هو دربنا، هذا هو. الحومه. الله يلا هذا هو الدري. وريهم الطقوس. باش كيعجبك اخويا هنايا ترى ال calme اخويا. دابا راه 12، دابا 12 بحال ما كاين حتى واحد. يلا يلا تفضل معايا الدرب عندنا، تفضل معايا. تلجا الدعوة يونس. اللي جاي بغا يجي البرد ضروري ياخذ هاد السريويل هذا الدراري ديال تحت، كيدير المزيان قسما بالله. الصبيعات بزاف. عطاني فيد. اللي باغي ينقص العشران. احنا اخوتي من بعد ما فطرنا وقادينا الاجواء خرجنا صلينا الجامعه، حيت اليوم الجامعه، وتحركنا كنا غنمشيو لميشلي فينا الاخوان باش نديرو التزحلق والاجواء تماك. ساعة فاش وصلنا لواحد ال rond-point اللي كطلعك لميشليفن، قالنا ال gendarmes مسدوده. حاولنا نبدلو الطريق وجينا لواحد البلاصة لقينا فيها حتى هي بنادم كيدير فيها الزليق. المهم الدراري ها انتم المهم الثلج نقول لك واحد نص مترو ديال الثلج، ولكن الاجواء رائعة الاخوان ديال البصح. والله يا خوتي الا شي حاجة هاربه بالله. المهم الدراري اللي باغيين يجيو الميشليفن راه مسدود، راه مسدوده. سولنا بعد هذا ال week-end غتكون مسدود. انا الدراري والله يا خوتي الا حاجة اجواء واعرة قسما بالله. المهم دابا غادي باغي ندير العودان، غناخد شي عود ويدخلني وسط هاد يصورني وسط هاد الاجواء. ما تقدرش تهضر كاين البرد بزاف. اوه شنت والله خوتي لا تجربه واعرة، تجربه واعرة، كنصحكم ديروها. ما حد كاين الثلج بزاف كما شفتوا الفيديو راه. ما يمكنش والله ما يمكن. واه واعرة واعرة والله شي عجباتني. ها هو الصعيب فيها كتبقى طالع هابط طالع هابط، ولكن هانيه ديز. زريقه كي داير تبارك الله. هو الدريري هذا شوف ما شاء الله العوينات. قول لي رجاء ولا ودادي؟ ديما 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 رجاء. صافي انا نمشي للطوموبيل ونجيب لك واحد الحاجة. شكرا. صافي تسناني. الدراري ما نسيتش ما قلتش لكم، دابا انا جايب معايا واحد تونيه الدراجة ياك، جايب معايا تونيه ديال الدراري الصغار، قلت نفرقهم هنا على الوليدات في شي جبال ولا شي، المهم يكونوا كيعشقوا الراجل راكم عارفين. دابا بان ليا الدري اللي صورت لكم عيني زرقين عجبني تبارك الله كيفاش تيطبع على راسو. المهم غنبداو غنمشي نجيب ليه ال tenue من الطوموبيل، نتمنى من الله يجي قدو. اصلا البرد دابا ما نعطيش يقيسو، نعطيه العمر ديالو جا قدو، ما جاش يديه شي خوه ولا شي واحد. الدراري اللي طالعين بحال هكا مسافرين هزوا معاكم درابوات كاشكولات، راه هاد الناس هادو كيعجبوهم هاد اللعيبات، ومن منها تكبر في فرقتك. هاد الشيء اللي كاين. ماشي نجيب معايا ميكا ثلاثونيات، شوفوا العمر ديالو 18 18 راه يجي. صافي نديو ليه هذا، ولا بان شي واحد اخر في الطريق راه نعطيو. شوف هو جا عندنا هاكا زريق بصحتك ديما ديما وان شاء الله فيه. صافي ان شاء الله شيخ. العشران جينا لواحد ال coin هنايا، واحد العين داكشي زوين ما شاء الله. هاد البلاصة سميتها عين فيتال ولا المهم بحال هكا. السيد اللي هنا قال لي راه انا نوريكم، نقلب لكم الكاميرا وانتم شوفوا. المهم هو قال لي في الربيع كتكون زوينة بزاف هنا. الا بغيتي تاخذ دابا les souvenirs ولا شي حاجة انا نقلب لكم الكاميرا وغتشوفوا. والله الا شوف كيما يدار الصراحة الاخوان، كنقولها ولا كنعاود، بنادم ما يندمش. كاين مناظر زوينين. انا نقول لكم حقيقة الاخوان باش تعرفوا، كان عندي احسن البلايص اللي كنمشي ليهم انايا في السفر هما فاش كنمشي نديبلاسي مع الراجل. يعني انا بحال هادشي كنت محروم منه بزاف، ما كنخرجش بزاف، كنبقى نتسنى ديك déplacement باش. ولكن دابا فاش جيت وانا محرر ما كاين لا ماتش ما كاين والو. انا déjà قلت لكم جاي الافران، جيت voyage organisé ريحنا ما كاين ما درتش. ولكن ما كتجي نتايا سولو مع الدراري وداكشي كتشوف شي كوانات اللي ما كيطيحوش لك على البال. وكما قلت لكم انا الا بغيتي تاخذ souvenir ولا شي plan انا نقلب لكم الكاميرا وغتشوفوا الدراري. شي انا بغيتي تاخذ souvenir كاين les kiosques. هنا في الربيع كيكون داكشي واعر، هادشي اللي قال لي السيد هنايا. شي بحال هنا تكرفيس هادشي، هنا تدخل لك الصبر ديال التمح. المهم انا نوريكم البلان اللي داير انا الدراري. ها انتم دير ميكا في ميكا في جوج ميكا جوج تقاصر، يعني باش ما يدخلش ليا الماء. حيت النهار الاول الدراري تيقوا بيا تمحنت، هاتي السبره ديالها تتخشيها كتفزق وصافي كتولي باغا ترجع للدار. يعني انا مبغيتش نتصيد اليوم، عقدت معاهم الميكا. انا علاش قلت لكم بنادم فاش بغى يجي يدبر على شي صباط يكون مبطن من الداخل ما غاديش يتكرفس. المهم هذا هو ال plan ديال هاد العين هذا. كاين هاد الدخيله هادي غندخلو حتى هي نشوفو اش كاين لداخل. هاي السمية. شتي هنا بغيتي تاخد souvenir، كاين les kiosques. هنا في الربيع كيكون داكشي واعر، هادشي اللي قال لي السيد هنايا. ها انتم الاخوه. ها انتم الدراري، هاد العين هادي، يلا سبحانه وتعالى. دير ليها هكا. سير. يلا. كتعيش يا بسم الله. الله الحياة. ها انتم الدراري، يلا دخلنا للدار. المهم تعطلنا باش من تقداو داكشي باش نوجدو شي عشيوه. المهم كوموندينا من الزنقة كما شفتوا. هذا هو ال plan اللي قلت لكم من هنايا فاش جيت. الماكلة هنايا شوية راه مشنشطه. المهم هذا ما كان، انا ما نقولش لكم الاثمنه. المهم بنادم يدير بحسابه وصافي، فهمتي؟ كما درنا حنا كنا كنطيبوا في الدار، فطروا في الدار بخير. الا جابنا الغدا في الزنقة راه كنتغداو. المهم دابا العشاء راه كنا مديرين بحساب اننا نطيبوا، ساعة تعطلنا قضينا بداكشي اللي قسم الله. تحياتي. اوه ما يمكنش، ما يمكنش الدراري على اجواء. الحمد لله، والله تا ربي كبير. عرفتي علاش؟ حيت كنت كنتمنى باش يطيح الثلج نشوفو، حيت ضربنا دابا 3 ايام وما شفنا والو. الحمد لله نهار اليوم السبت، نهار الاخر، يعني غدا غنتحركوا. طلعنا الازرو باش نشوفوا القروده وندوروا شويه. سبحان الله، مع وقفنا في ال parking بدا كيهبط الثلج. الله على اجواء شحال واعرة الاخوان، الله على اجواء شحال واعره. الله يا خوتي الا شي حاجة واعره، قسما بالله يطيح عليك الثلج. ويلي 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 ويلي، وباقي خفيف، باقي غيعمر. سبحان الله. انا الدراري تبارك الله ما شاء الله. الدراري تبارك الله ما شاء الله، راه ما يمكنش اخوتي على جو كبير. ها انتم شوفوا، ربي والله حتى كبير، قسما بالله تابعين انه نشوفوا هذه اللحظة هذه. دور دور الكاميرا، شوف شوف معايا، شوف معايا، شوف معايا. ترى ما يمكنش على جو الاخوة. واو ما شاء الله تبارك الرحمن، واعر واعر داكشي. كنصحكم الدراري جيو، قسما بالله بحال طيح. شوف بغيت نوصف لكم هذا الشعور، ولكن راه ما يمكنش الاخوان. واو الدار دابا كنا طالعين مشى قضيت واحد الواد، تلاقينا مع الصديق بغينا نسولو على الواد فين جا. بغيت نسولك واحد السؤال، رجاوي ولا وداد؟ رجاوي. الامارات تستاهل معنا واحد الدار هكذا. صح صح، الله يحفظك. الصديق ديالك تا هو ديما راجل ديما. هيا دابا ديالك انت هذا 18. شكرا. 18 هيجيك، ما جاكش عطية شي واحد. ضروري. صافي. المهم شكرا. cadeau. الله صافي. يحفظك. صحتكم. شكرا. ديما راجع. العزة. الله يعزك. الله يعاون الدراري، الله يعاونكم. خوت ما يمكنش الاخوان، بغيت نبارطاجي معكم واحد البلاصه، تيقوا بيا الدراري الى الخيال العلمي. علاش كنقول لكم؟ كاين شي مناظر في البلاد راه لا اله الا الله محمد رسول الله. شوفوا معايا الاخوان، شوفوا معايا هاد اللقطة اللي غنوريكم دابا. ها انتم الدراري، ها انتم هادي، ها انتم الدراري بقاو معايا. ها انتم الدراري، بحيرة الدراري. ها انتم الدراري، ما يمكنش. انا غنقرب وغنصور لكم. ها انتم واحد ها الدخلة ديالها. الله يبارك، والله ما تيقوا بيا الدراري، والله ما في شي هاد اللقطة بالضبط والجو كيفاش داير، والله ما تسحب راسك في المغرب. راه كون جينا في الجو الشميشه وكاين الثلج عادي، ولكن هاد اللقطة بالضبط كيفاش دير السحاب وكيفاش منظر خيالي يا الاخوان. ها انتم الدراري. الله يبارك الاخوان، الله يبارك. انا الدراري هذه البحيرة ما عرفتش واش كتكون جمدات ولا. البرد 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 ترى ما يمكنش، بحال قلتي في الرملة، الرملة ولكن هي ثلج. اما الدراري غادي شوف كي كتخشى رجليا. الدراري راه ما بقيتش قاد نجبد يديا باش نصور لكم، راه ما يمكنش. بلاصة كتستحق انه يجي لها الانسان، قسما بالله شي هاد البلاصة وحق الله تخلص عليها الفلوس باش تجي تشوفها. راه ما يمكنش الدراري، راه ما يمكنش. ترى واحد الراحة النفسية هنايا، واحد المنظر خيالي وحق الله. ولكن وباغي نغوش، خلي هذا باغي نغوش تخرج هذيك. واه صاحبي ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم الاخوان انا باش انا نحاول ن profiter شوية هنايا، غادي نحبس ال vlog، غنصور لكم فيديو ولا جوج وغادي نحاولوا نحبسوه، حيت راه صورت لكم داكشي اللي زوين واللي شفت. والله الا هاد البلاصة ضربنا عليها الطريق باش جينا شفناها، وكنت كتستاهل كتستاهل. الدراري راه ما بقيتش قاد نهز الكاميرا، كاين البرد بزاف. المهم من هاد البلاصة هادي بغيت نقول لكم تهلاو، نتلاقاو في vlog جديد ان شاء الله. وما تنساوش تخليو لنا شي commentaire وديروا abonner باش ان شاء الله نمشيو نشوفوا بلايص احسن من هادو ان شاء الله. تحياتي لكم، تهلاو.